بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه وبعد. فيقول الإمام القسطلاني رضي الله تعالى عنه: القسم الثالث في ذكر صلاته صلى الله عليه وسلم في السفر. نعم. وفيه فصول. الفصل الأول في قصره صلى الله عليه وسلم الصلاة فيه وأحكامه. وفيه فرعان: الأول في كم كان صلى الله عليه وسلم يقصر الصلاة. تقدم هل القصر رخصة أو عزيمة، وما استدل به لكل من القولين أو في أوائل هذا المقصد. وعن أنس بن مالك قال: صليت الظهر مع رسول الله صلى الله عليه وسلم بالمدينة 4، وخرج يريد مكة فصلى بذي الحليفة العصر ركعتين. رواه البخاري ومسلم. هذا الحديث مما احتج به أهل الظاهر في جواز القصر في طويل السفر وقصيره، فإن بين المدينة وذي الحليفة 6 أميال ويقال 7. وقال الجمهور: لا يجوز القصر إلا في سفر يبلغ مرحلتين. وقال أبو حنيفة وطائفة: شرطه 3 مراحل، واعتمدوا في ذلك آثارا عن الصحابة. وأما هذا الحديث فلا دلالة فيه لأهل الظاهر، لأن المراد أنه صلى الله عليه وسلم حين سافر إلى مكة في حجة الوداع صلى الظهر بالمدينة 4 ثم سافر فأدركته العصر وهو مسافر بذي الحليفة فصلاها ركعتين، وليس المراد أن ذا الحليفة غاية سفره، فلا دلالة فيه قطعا. والأحاديث المطلقة مع ظاهر القرآن متعاضدات على جواز القصر من حين يخرج من البلد، فإنه حينئذ يسمى مسافرا. وطويل السفر 48 ميلا هاشمية، وهي 16 فرسخا، وهي 4 برد. والميل من الأرض منتهى مد البصر، لأن البصر يميل عنه على وجه الأرض حتى يفنى إدراكه. وبذلك جزم ابن الجوزي: وقيل حد أن تنظر إلى الشخص في أرض مصطحبة فلا تدري أهو رجل أو امرأة أو هو ذاهب أو آت. قال النووي: الميل 6000 ذراع، والذراع 24 أصبعا معترضة. وقد حرره غيره بذراع الحديد المستعمل الآن بمصر والحجاز في هذه الأعصار، فوجده ينقص عن ذراع الحديد بقدر الثمن. فعلى هذا فالميل بذراع الحديد 5000 ذراع و250 ذراعا. وهذه فائدة جليلة قل من تنبه لها. وروى البيهقي عن عطاء أن ابن عمر وابن عباس كانا يصليان ركعتين، أي يقصران في 4 برود فما فوقها. وذكره البخاري في صحيحه تعليقا بصيغة الجزم. ورواه بعضهم عن صحيح ابن خزيمة مرفوعا من رواية ابن عباس: وقد كان فرض الصلاة ركعتين، فلما هاجر صلى الله عليه وسلم فرضت 4. رواه البخاري من حديث عائشة. لكن يعارض حديث ابن عباس: فرضت الصلاة في الحضر 4 وفي السفر ركعتين. رواه مسلم وجمع بينهما بما يطول ذكره. ثم بعد أن استقر فرض الرباعية خفف منها في السفر عند نزول قوله تعالى: فليس عليكم جناح أن تقصروا من الصلاة. ويؤيده ما ذكره ابن الأثير في شرح المسند أن قصر الصلاة كان في السنة 4 من الهجرة، وقيل كان قصر الصلاة في ربيع الآخر من السنة 2. ذكره الدولابي. وقيل بعد الهجرة ب40 يوما. الفرع الثاني في القصر مع الإقامة. عن أنس قال: خرجنا مع النبي صلى الله عليه وسلم من المدينة إلى مكة، فكان يصلي ركعتين حتى رجعنا إلى المدينة. قيل له: أقمتم بمكة شيئا؟ قال: أقمنا بها 10. رواه البخاري ومسلم مختصرا. قال: أقمنا مع النبي صلى الله عليه وسلم 10 يقصر الصلاة. وعن ابن عباس: أقام النبي صلى الله عليه وسلم 19 يقصر الصلاة، فنحن إذا سافرنا 19 قصرنا، وإن زدنا أتممنا. رواه البخاري. وفي رواية أبي داود أنه صلى الله عليه وسلم أقام 17 بمكة يقصر الصلاة. قال ابن عباس: فلو أقام أكثر أتما. والرواية الأولى بتقديم التاء على السين، والثانية بتقديم السين على الموحدة. ولأبي داود من حديث عمران بن حسين: غزوت مع رسول الله صلى الله عليه وسلم الفتح، فأقام بمكة 18 ليلة لا يصلي إلا ركعتين. وله من طريق ابن إسحاق عن الزهري عن عبيد الله عن ابن عباس: أقام صلى الله عليه وسلم بمكة عام الفتح 15 يوما يقصر الصلاة.
وجمع البيهقي بين هذا الاختلاف بأن من قال 19 عد يومي الدخول والخروج، ومن قال 17 حذفهما. وأما رواية 15 فضعفها النووي في الخلاصة وليس بجيد، لأن رواتها ثقات ولم ينفرد بها ابن إسحاق، وقد أخرجها النسائي من رواية عراك بن مالك عن عبيد الله كذلك. فإذا ثبت أنها صحيحة فلتحمل على أن الراوي ظن أن رواية الأصل 17 فحذف منها يومي الدخول والخروج فذكر أنها 15، واقتضى ذلك أن رواية 19 أرجح الروايات. وأخذ الشافعي بحديث عمران بن حسين، لكن محله عنده في من لم يسمع الإقامة، فإنه إذا مضت عليه المدة المذكورة وجب الإتمام، فإن أسمع الإقامة في أول الحال على 4 أيام أتم، على خلاف بين أصحابه في دخول يومي الدخول والخروج فيها أو لا. ولا معارضة بين حديث ابن عباس وحديث أنس، لأن حديث ابن عباس كان في فتح مكة، وحديث أنس كان في حجة الوداع. وفي حديث ابن عباس قدم صلى الله عليه وسلم وأصحابه يعني مكة لصبح رابعة، ولا شك أنه خرج من مكة صبح 14، فتكون مدة الإقامة بمكة ونواحيها 10 أيام بلياليها كما قال أنس، وتكون مدة إقامته بمكة 4 أيام سواء، لأنه قدم في اليوم الرابع وخرج منها في اليوم الثامن. فصلى الظهر في منى، ومن ثم قال الشافعي إن المسافر إذا أقام ببلدة قصر 4 أيام، فالمدة التي في حديث ابن عباس يسوغ الاستدلال بها على من لم ينوي الإقامة بل كان مترددا، متى تهيأ له فراغ حاجته يرحل. والمدة التي في حديث أنس يستدل بها على من نوى الإقامة، لأنه صلى الله عليه وسلم في أيام الحج كان جازما بالإقامة تلك المدة. ووجه الدلالة من حديث ابن عباس لما كان الأصل في المقيم الإتمام، فلما لم يجع عنه صلى الله عليه وسلم أنه أقام في حال السفر أكثر من تلك المدة جعلها غاية للقصر، والله أعلم. الفصل الثاني في الجمع، وفيه فرعان أيضا. الفرع الأول في جمعه صلى الله عليه وسلم. عن أنس قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا ارتحل قبل أن تزيغ الشمس أخر الظهر إلى وقت العصر، ثم نزل فجمع بينهما، فإذا زاغت الشمس قبل أن يرتحلا صلى الظهر ثم ركبا. وفي رواية أنه كان إذا أراد أن يجمع بين صلاتين في السفر أخر الظهر حتى يدخل أول وقت العصر. وفي أخرى كان إذا عجل عليه السير يؤخر الظهر إلى أول وقت العصر فيجمع بينهما، ويؤخر المغرب حتى يجمع بينها وبين العشاء. رواه البخاري ومسلم وأبو داود. وفي رواية البخاري كان يجمع بين هاتين الصلاتين في السفر عن المغرب والعشاء. وفي حديث ابن عباس كان صلى الله عليه وسلم يجمع بين صلاتي الظهر والعصر إذا كان على ظهر سير، ويجمع بين المغرب والعشاء. رواه البخاري. ولمسلم جمع بين الصلاة في سفرة سافرها في غزوة تبوك، فجمع بين الظهر والعصر والمغرب والعشاء. وله ولمالك وأبي داود والنسائي أنهم خرجوا مع صلى الله عليه وسلم في غزوة تبوك، وكان صلى الله عليه وسلم يجمع بين الظهر والعصر والمغرب والعشاء، فأخروا الظهر يوما ثم خرج فصلى الظهر والعصر جميعا، ودخل ثم خرج فصلى المغرب والعشاء جميعا. وفي رواية أبي داود والترمذي من حديث معاذ بن جبل كان في غزوة تبوك إذا زاغت الشمس قبل أن يرتحل جمع بين الظهر والعصر، فإن رحل قبل أن تزيغ الشمس أخر الظهر حتى ينزل للعصر. وفي المغرب مثل ذلك، إن غابت الشمس قبل أن يرتحل جمع بين المغرب والعشاء، وإن ارتحل قبل أن تغيب الشمس أخر المغرب حتى ينزل للعشاء ثم يجمع بينهما. الفرع الثاني في جمع صلى الله عليه وسلم بجمع ومزدلفة. عن ابن عمر أنه صلى الله عليه وسلم صلى المغرب والعشاء بالمزدلفة جمعا. رواه البخاري ومسلم ومالك وأبو داود. وزاد البخاري كل واحدة منهما بإقامة ولم يسبح بينهما. ولمسلم جمع بين المغرب والعشاء بجمع، وصلى المغرب 3 ركعات وصلى العشاء 2 ركعات. وفي حديث أبي أيوب الأنصاري عند البخاري ومسلم جمع في حجة الوداع بين المغرب والعشاء في المزدلفة. وفي رواية ابن عباس عند النسائي صلى المغرب والعشاء بإقامة واحدة. وفي رواية جعفر بن محمد عن أبيه عند أبي داود صلى الظهر والعصر بأذان واحد بعرفة ولم يسبح بينهما وإقامتين.
وصلى المغرب والعشاء بجمع بأذان واحد وإقامتين ولم يسبح بينهما. الفصل الثالث في ذكر صلاته صلى الله عليه وسلم النوافل في السفر. عن ابن عمر قال: سافرت مع النبي صلى الله عليه وسلم وأبي بكر وعمر وعثمان فكانوا يصلون الظهر والعصر ركعتين ولا يصلي قبلهما ولا بعدهما. وقال ابن عمر: لو كنت مصليا قبلهما أو بعدهما لأتممتهما. رواه الترمذي. وفي رواية: صحبت النبي صلى الله عليه وسلم فلم أره يسبح في السفر، أي يتنفل للرواتب التي قبل الفرائض وبعدها. وهو مستفاد من قوله في الرواية الأخرى: فكان لا يزيد في السفر على ركعتين. قال ابن دقيق العيد: وهذا اللفظ يحتمل أن يريد لا يزيد على عدد ركعات الفرض فيكون كناية عن نفي الإتمام، والمراد به الإخبار عن المداومة على القصر، ويحتمل أن يريد لا يزيد نفلا، ويمكن أن يريد ما هو أعم من ذلك. وفي رواية مسلم: صحبت ابن عمر في طريق مكة فصلى لنا الظهر ركعتين ثم أقبل وأقبلنا معه حتى جاء رجل فجلس وجلسنا معه فحانت منه التفاتة فرأى ناسا قياما فقال: ما يصنع هؤلاء؟ قلت: يسبحون. قال: لو كنت مسبحا لأتممت. قال النووي: أجابوا عن قول ابن عمر هذا بأن الفريضة محتمة، فلو شرعت تامة لتحتم إتمامها، وأما النافلة فهي إلى خيرة المصلي، فطريق الرفق به أن تكون مشروعة ويخير فيها انتهى. وتعقب بأن مراد ابن عمر بقوله لو كنت مسبحا لأتممت يعني أنه لو كان مخيرا بين الإتمام وصلاة الراتبة لكان الإتمام أحب إليه، لكنه فهم من القصر التخفيف فلذلك كان لا يصلي الراتبة ولا يتم. وفي البخاري من حديث ابن عمر: كان صلى الله عليه وسلم يوتر على راحلته، وبوب عليه باب الوتر في السفر. وأشار به إلى الرد على من قال لا يسن الوتر في السفر، وهو منقول عن الضحاك. وأما قول ابن عمر لو كنت مسبحا في السفر لأتممت كما أخرجه مسلم فإنما أراد به راتبة المكتوبة لا النافلة المقصودة كالوتر، وذلك بين من سياق الحديث المذكور عند الترمذي من وجه آخر بلفظ لو كنت مصليا قبلهما أو بعدهما لأتممت. وأما حديث عائشة عند البخاري أنه صلى الله عليه وسلم كان لا يدع أربعا قبل الظهر ركعتين بعدها فليس بصريح في فعله ذلك في السفر، ولعلها أخبرت عن أكثر أحواله وهو الإقامة، والرجال أعلم بسفره من النساء. وأجاب النووي تبعا لغيره بما لفظه لعل النبي صلى الله عليه وسلم كان يصلي الرواتب في رحله فلا يراه ابن عمر، أو لعله تركها في بعض الأوقات لبيان الجواز انتهى. وفي رواية الترمذي من حديث ابن عمر قال: صليت مع رسول الله صلى الله عليه وسلم الظهر في السفر ركعتين وبعدها ركعتين. وفي رواية: صليت معه في الحضر والسفر فصليت معه في الحضر الظهر أربعا وبعدها ركعتين، وصليت معه في السفر الظهر ركعتين وبعدها ركعتين، والعصر ركعتين ولم يصلي بعدها شيئا، والمغرب في الحضر والسفر سواء 3 ركعات لا تنقص في حضر ولا سفر، وهي وتر النهار وبعدها ركعتين. وفي حديث أبي قتادة عند مسلم في قصة النوم عن صلاة الصبح أنه صلى الله عليه وسلم صلى ركعتين قبل الصبح ثم صلى الصبح كما كان يصلي. وقول صاحب الهدي إنه لم يحفظ عنه صلى الله عليه وسلم أنه صلى سنة صلاة قبلها ولا بعدها في السفر إلا ما كان أنه صلى سنة صلاة قبلها ولا بعدها في السفر إلا ما كان من أنه صلى سنة أنه صلى سنة صلاة قبلها ولا بعدها في السفر إلا ما كان من سنة الفجر، يرد على إطلاق ما قدمناه في رواية الترمذي من حديث ابن عمر. وما رواه أبو داود والترمذي من حديث البراء بن عازب قال: سافرت مع النبي صلى الله عليه وسلم 18 سفرا فلم أره ترك ركعتين إذا زاغت الشمس قبل الظهر، وكأنه لم يثبت عنده ذلك، لكن الترمذي استغربه ونقل عن البخاري أنه رآه حسنا، وقد حمله بعض العلماء ونقل يعني الترمذي هو اللي نقل عن شيخه الإمام البخاري. نعم. ونقل عن البخاري أنه رآه حسنا، وقد حمله بعض العلماء على سنة الزوال لا على الراتبة قبل الظهر. الفصل الرابع في صلاته صلى الله عليه وسلم التطوع في السفر على الدابة.
عن ابن عمر كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يصلي سبحته حيثما توجهت به ناقته، وفي رواية يصلي وهو مقبل من مكة إلى المدينة حيث كان وجهه وفيها نزلت فأينما تولوا فثم وجه الله. وفي رواية رأيت صلى الله عليه وسلم يصلي على حمار وهو متوجه إلى خيبر. وفي رواية كان يوتر على البعير، رواه مسلم. وقد أخذ بهذه الأحاديث فقهاء الأمصار في جواز التنفل على الراحلة في السفر حيث توجهت، إلا أن أحمد وأبا ثور كان يستحبان أن يستقبل القبلة بالتكبير حال ابتداء الصلاة، والحجة لذلك ما في حديث أنس عند أبي داود أنه صلى الله عليه وسلم كان إذا أراد أن يتطوع في السفر استقبل بناقته القبلة ثم صلى حيث توجهت ركابه. وذهب الجمهور إلى جواز التنفل على الدابة سواء كان السفر طويلا أم قصيرا، إلا مالكا فخصه بالسفر الطويل، فحجته أن هذه الأحاديث إنما وردت في أسفاره صلى الله عليه وسلم، ولم ينقل عنه صلى الله عليه وسلم أنه سافر سفرا قصيرا فصنع ذلك، وحجة الجمهور مطلق الأخبار في ذلك. وقوله يصلي على حمار، قال النووي قال الدارقطني وغيره هذا غلط من عمرو بن يحيى المازني، وإنما المعروف في صلاته صلى الله عليه وسلم على راحلة أو بعير، والصواب أن الصلاة على الحمار من فعل أنس كما ذكره مسلم. ثم قال وفي تغليط راويه نظر، لأنه ثقة نقل شيئا محتملا، فلعله كان الحمار مرة والبعير مرة أو مرات، لكن قد يقال إنه شاذ مخالف لرواية الجمهور، والشاذ مردود انتهى. وعن يعلى بن مرة عن أبيه عن جده أنهم كانوا مع النبي صلى الله عليه وسلم في مسيرة فانتهوا إلى مضيق فحضرت الصلاة فمطروا السماء من فوقهم والبلة من أسفل منهم، فأذن رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو على راحلته فصلى بهم يومئ إيماء فجعل السجود أخفض من الركوع، رواه الترمذي. القسم الرابع في ذكر صلاته صلى الله عليه وسلم صلاة الخوف. عن جابر قال أقبلنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم حتى إذا كنا بذات الرقاع فإذا أتينا على شجرة ظليلة تركناها للنبي صلى الله عليه وسلم، فجاء رجل من المشركين وسيف رسول الله صلى الله عليه وسلم معلق بالشجرة فاخترطه فقال تخافني؟ فقال لا. فقال من يمنعك مني؟ قال الله. فتهدده أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم فغمد السيف وعلقه، فأقيمت الصلاة فصلى بطائفة ركعتين ثم تأخروا، وصلى بالطائفة الأخرى ركعتين، فكان للنبي صلى الله عليه وسلم 4 ركعات وللقوم ركعتان، رواه البخاري ومسلم. ولمسلم فصففنا صفين خلف رسول الله صلى الله عليه وسلم والعدو بيننا وبين القبلة، فكبر النبي صلى الله عليه وسلم وكبرنا جميعا، ثم ركع وركعنا جميعا، ثم رفع رأسه من الركوع ورفعنا جميعا، ثم انحدر بالسجود والصف الذي يليه، وقام الصف المؤخر في نحر العدو، فلما قضى النبي صلى الله عليه وسلم السجود وقام الصف الذي يليه انحدر الصف المؤخر بالسجود وقاموا، ثم تقدم الصف المؤخر وتأخر الصف المقدم، ثم ركع النبي صلى الله عليه وسلم وركعنا جميعا، ثم رفع رأسه من الركوع ورفعنا جميعا، ثم انحدر بالسجود والصف الذي يليه الذي كان مؤخرا في الركعة الأولى، فقام الصف المؤخر في نحر العدو، فلما قضى النبي صلى الله عليه وسلم السجود والصف الذي يليه انحدر الصف المؤخر بالسجود فسجدوا، ثم سلم النبي صلى الله عليه وسلم وسلمنا جميعا. ولمسلم والبخاري أيضا من حديث يزيد بن رومان عن صالح بن خوات عمن صلى معه صلى الله عليه وسلم يوم ذات الرقاع صلاة الخوف أن طائفة صفت معه وطائفة وجاه العدو، فصلى بالتي معه ركعة ثم ثبت قائما وأتموا لأنفسهم، ثم انصرفوا فصفوا وجاه العدو، وجاءت الطائفة الأخرى فصلى بهم الركعة التي بقيت من صلاته، ثم ثبت جالسا وأتموا لأنفسهم ثم سلم بهم. قال مالك وذلك أحسن ما سمعت في صلاة الخوف. وما ذهب إليه مالك من ترجيح هذه الكيفية وافقه الشافعي وأحمد على ترجيحها لسلامتها من كثرة المخالفة ولكونها أحوط لأمر الحرب. وعن سالم بن عبد الله بن عمر عن أبيه قال غزوت مع رسول الله صلى الله عليه وسلم قبل نجد
فوازينا العدو فصاففنا لهم، فقام رسول الله صلى الله عليه وسلم يصلي بنا، فقامت طائفة معه وأقبلت طائفة على العدو، وركع رسول الله صلى الله عليه وسلم ومن معه وسجد سجدتين، ثم انصرفوا مكان الطائفة التي لم تصلي، فجاءوا فركع رسول الله صلى الله عليه وسلم بهم ركعة وسجد سجدتين ثم سلم، فقام كل واحد منهم يركع لنفسه ركعة ويسجد سجدتين. وفي حديث جابر أنه صلى الله عليه وسلم كان يصلي بالناس صلاة الظهر في الخوف ببطن نخل، فصلى بطائفة ركعتين ثم سلم، ثم جاءت طائفة أخرى فصلى بهم ركعتين ثم سلم. رواه البغوي في شرح السنة. وعنه أنه صلى الله عليه وسلم نزل بين ضجنان وعسفان، فقال المشركون لهؤلاء صلاة هي أحب إليهم من آبائهم وأبنائهم وأمهاتهم، وهي العصر، فأجمعوا أمركم فتميلوا عليهم ميلة واحدة. وإن جبريل أتى النبي صلى الله عليه وسلم فأمره أن يقسم أصحابه الشطرين فيصلي بهم، وتقوم طائفة أخرى وراءهم وليأخذوا حذرهم وأسلحتهم، فتكون لهم ركعة ولرسول الله صلى الله عليه وسلم ركعتان. رواه الترمذي والنسائي. قال ابن حزم: وقد صح فيها يعني صلاة الخوف 14 وجها وبينها في جزء مفرد. وقال ابن العربي في القبس: جاء فيها روايات كثيرة أصحها 16 رواية مختلفة ولم يبينها. وقال النووي نحوه في شرح مسلم ولم يبينها أيضا. وقد بينها الحافظ زين الدين العراقي في شرح الترمذي وزاد وجها آخر فصارت 17 وجها، لكن يمكن أن تتداخل. وقال صاحب الهدي: أصولها 6 صفات، وبلغها بعضهم أكثر، وهؤلاء كلما رأوا اختلاف الرواة في قصة جعلوا ذلك وجها من فعله صلى الله عليه وسلم، وإنما هو من اختلاف الرواة. انتهى. وهذا هو المعتمد، وإليه أشار إليه الحافظ العراقي بقوله: يمكن تداخلها. وقد حكى ابن القصار المالكي أن النبي صلى الله عليه وسلم صلاها 10 مرات، وقال ابن العربي 24، وقال الخطابي صلاها صلى الله عليه وسلم في أيام مختلفة بأشكال متباينة يتحرى فيها ما هو الأحوط للصلاة والأبلغ للحراسة، فهي على اختلاف صورها متفقة المعنى. انتهى. وفي كتب الفقه تفاصيل لها كثيرة وفروع يطول ذكرها، حكاها في فتح الباري. نعم. القسم الخامس في ذكر صلاته صلى الله عليه وسلم على الجنازة. وفي فروع 4. الأول في عدد التكبيرات. عن أبي هريرة أنه صلى الله عليه وسلم نعى النجاشي في اليوم الذي مات فيه، وخرج بهم إلى المصلى فصلى بهم وكبر عليه 4 تكبيرات. رواه البخاري ومسلم. وعند الترمذي من حديث أبي هريرة أنه صلى الله عليه وسلم كبر على جنازة فرفع يديه مع أول التكبيرة ووضع اليمنى على اليسرى. الفرع الثاني في القراءة والدعاء. نقل ابن المنذر عن ابن مسعود والحسن بن علي وابن الزبير والمسور بن مخرمة مشروعية قراءة الفاتحة في صلاة الجنازة، وبه قال الشافعي وأحمد وإسحاق. ونقل عن أبي هريرة بن عمر: ليس فيها قراءة، وهو قول ابن مالك والكوفيين. وروى عبد الرزاق والنسائي بإسناد صحيح عن أبي أمامة بن سهل بن حنيف قال: السنة في الصلاة على الجنازة أن يكبر ثم يقرأ بأم القرآن ثم يصلي على النبي صلى الله عليه وسلم ثم يخلص الدعاء للميت ولا يقرأ إلا في الأولى. وفي البخاري عن سعد بن طلحة قال: صليت خلف ابن عباس على جنازة فقرأ فاتحة الكتاب وقال: لتعلموا أنها سنة، وليس فيه بيان محل قراءة الفاتحة. وقد وقع التصريح بذلك في حديث جابر عند الشافعي بلفظ: وقرأ بأم الكتاب بعد التكبيرة الأولى، كما ذكره الحافظ زين الدين العراقي في شرح الترمذي. وعن ابن عباس قال: صلى رسول الله صلى الله عليه وسلم على جنازة فقرأ بفاتحة الكتاب. رواه الترمذي وقال: لا يصح هذا، والصحيح عن ابن عباس قوله من السنة، وهذا مصير منه إلى الفرق بين الصيغتين، ولعله أراد الفرق بالنسبة إلى الصراحة والاحتمال. وعن عوف بن مالك: صلى رسول الله صلى الله عليه وسلم على جنازة فحفظنا من دعائه: اللهم اغفر له وارحمه وعافه واعف عنه وأكرم نزله وسع مدخله واغسله بالماء والثلج والبرد.
ونقه من الخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس، وأبدله دارا خيرا من داره، وأهلا خيرا من أهله، وزوجا خيرا من زوجه، وأدخله الجنة وأعذه من عذاب القبر ومن عذاب النار. قال عوف: حتى تمنيت أن أكون ذلك الميت لدعاء رسول الله صلى الله عليه وسلم. رواه مسلم. وعن واثلة بن الأسقع قال: صلى بنا رسول الله صلى الله عليه وسلم على رجل من المسلمين، فسمعته يقول: اللهم إن فلان ابن فلان في ذمتك، وحل جوارك، فقه من فتنة القبر وعذاب النار، وأنت أهل الوفاء والحق، اللهم اغفر له وارحمه إنك أنت الغفور الرحيم. رواه الترمذي. وعن أبي هريرة قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا صلى على الجنازة قال: اللهم اغفر لحيتنا وميتنا وشاهدنا وغائبنا وصغيرنا وكبيرنا وذكرنا وأنثانا، اللهم من أحييته منا فأحيه على الإسلام، ومن توفيته منا فتوفه على الإيمان، اللهم لا تحرمنا أجره ولا تفتنا بعده. رواه أحمد وأبو داود والترمذي. وعنه: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: اللهم أنت ربها وأنت خالقها، هديتها إلى الإسلام، قبضت روحها وأنت أعلم بسرها وعلانيتها، جئناك شفعاء فاغفر لها. رواه أبو داود. الفرع الثالث في صلاته صلى الله عليه وسلم على القبر. عن أبي هريرة أن امرأة سوداء كانت تقم المسجد ففقدها رسول الله صلى الله عليه وسلم، فسأل عنها فقالوا ماتت. قال: أفلا آذنتموني؟ قال: فكأنهم صغروا أمرها، فقال: دلوني على قبرها، فدلوه فصلى عليها. رواه البخاري ومسلم. زاد ابن حبان فقال في رواية حماد بن سلمة عن ثابت: إن هذه القبور مملوءة ظلمة على أهلها، وإن الله ينورها بصلاة عليهم. وأشار إلى أن بعض المخالفين احتج بهذه الزيادة على أن ذلك من خصائصه صلى الله عليه وسلم. ثم ساق من طريق خارجة بن زيد بن ثابت عن أمه يزيد بن ثابت نحو هذه القصة، وفيها: ثم أتى القبر فصففنا خلفه وكبر عليه 4. قال ابن حبان في ترك إنكاره صلى الله عليه وسلم على من صلى معه على القبر بيان جواز ذلك لغيره، وأنه ليس من خصائصه. وتعقب بأن الذي يقع بالتبعية لا ينهض دليلا للأصالة. وعن عقبة بن عامر أنه صلى الله عليه وسلم خرج يوما فصلى على أهل أحد صلاته على الميت، ثم انصرف. وفي رواية: صلى على قتل أحد بعد 8 سنين كالمودع للأحياء والأموات. رواه أبو داود والنسائي. ورواه الشيخان أيضا بلفظ: خرج يوما فصلى على أهل أحد كصلاته على الميت، ثم انصرف إلى المنبر فقال: فرط لكم. الحديث. وفيه الصلاة على الشهداء في حرب الكفار. وقد اختلف العلماء في هذه المسألة، فذهب مالك والشافعي وأحمد وإسحاق والجمهور إلى أن لا يصلى عليهم، وذهب أبو حنيفة إلى الصلاة عليهم كغيرهم، وبه قال المزني، وهي رواية عن أحمد اختارها الخلال. وحجة الجمهور أنه صلى الله عليه وسلم لم يصلي على قتلى أحد كما رواه البخاري في صحيحه عن جابر. وأما هذه الصلاة فالمراد بها الدعاء، وليس المراد بها صلاة الجنازة المعهودة. قال النووي: أي دعا لهم بدعاء صلاة الميت، وأن هذه الصلاة مخصوصة بشهداء أحد، فإنه لم يصلي عليهم قبل دفنهم كما هو المعهود من صلاة الجنازة، وإنما صلى عليهم في القبور بعد 8 سنين. والحنفية يمنعون الصلاة على القبر مطلقا، ولو كانت الصلاة عليهم واجبة لما تركها في الأول. ثم إن الشافعية اختلفوا في معنى قولهم لا يصلى على الشهيد، فقال أكثرهم معناه تحريم الصلاة عليه، وهو الصحيح عندهم، وقال آخرون معناه لا تجب الصلاة عليه لكن تجوز. وذكر ابن قدامة أن كلام أحمد في الرواية التي قال فيها يصلي عليهم يشير إلى أنها مستحبة غير واجبة. قال ابن القاسم صاحب مالك: إنه لا يصلى على الشهيد فيما إذا كان المسلمون هم الذين غزوا الكفار، فإن كان الكفار هم الذين غزوا المسلمين فيصلى عليهم. الفرع الرابع في صلاته صلى الله عليه وسلم على الغائب. عن جابر أنه صلى الله عليه وسلم قال: قد توفي اليوم رجل صالح من الحبش فهلم فصلوا عليهم. قال: فصففنا فصلى النبي صلى الله عليه وسلم ونحن وراءه. رواه البخاري ومسلم.
وعن أبي هريرة أنه صلى الله عليه وسلم نعى النجاشي في اليوم الذي مات فيه وخرج بهم إلى المصلى فصلى بهم وكبر 4 تكبيرات، رواه الشيخان أيضا. وعند البخاري من طريق ابن عيينة عن ابن جريج فقوموا فصلوا على أخيكم أصحمه. وبهذا الحديث استدل من منع الصلاة على الميت في المسجد، وهو قول الحنفية والمالكية. لكن قال أبو يوسف إن أعد مسجد للصلاة على الموتى لم يكن في الصلاة فيه عليهم بأس. قال النووي ولا حجة فيه، لأن الممتنع عند الحنفية إدخال الميت المسجد لا مجرد الصلاة عليه، حتى لو كان الميت خارج المسجد جاز الصلاة عليه لمن هو داخله. وقال ابن بزبزة وغيره ابن بزيزة ولا ابن بزيزة بزيزة وقال ابن بزيزة وغيره استدل ببعض المالكية وهو باطل، لأنه ليس فيه صيغة نهي، والاحتمال أن يكون خرج بهم إلى المصلى لأمر غير المعنى المذكور. قد ثبت أنه صلى الله عليه وسلم صلى على سهيل بن بيضاء في المسجد، فكيف يترك هذا التصريح لأمر محتمل؟ بل الظاهر أنه إنما خرج بالمسلمين إلى المصلى لقصد تكثير الجمع الذين يصلون عليه، ولإشاعة كونه مات على الإسلام، فقد كان بعض الناس لم يدري كونه أسلم. فقد روى ابن أبي حاتم في التفسير والدارقطني في الأفراد والبزار كلاهما عن أنس النبي صلى الله عليه وسلم لما صلى على النجاشي قال بعض أصحابه صلى على علج من الحبشة، فنزلت وإن من أهل الكتاب لمن يؤمن بالله وما أنزل إليكم، الآية. وله شاهد من حديث أبي سعيد عند الطبراني في معجمه الكبير، وزاد فيه إن الذي طعن بذلك كان منافقا. وقد قال البخاري باب الصلاة على الجنازة بالمصلى والمسجد. وروى حديثا عن ابن عمر أن اليهود جاءوا إلى النبي صلى الله عليه وسلم برجل منهم وامرأة زنيا فأمر بهما فرجما قريبا من موضع الجنائز عند المسجد. وحكى ابن بطال عن ابن حبيب أن مصلى الجنائز بالمدينة كان لاصقا بالمسجد النبوي من ناحية المشرق، انتهى. فإن ثبت ما قال، وإلا فيحتمل أن يكون المراد بالمسجد هنا المصلى المتخذ للعيدين والاستسقاء، لأنه لم يكن عند المسجد النبوي مكان مهيأ للرجم. ودل حديث ابن عمر المذكور على أنه كان للجنائز مكان معد للصلاة عليها، فقد يستفاد منه أن ما وقع من الصلاة على بعض الجنائز في المسجد كان لأمر عارض أو لبيان الجواز، واستدل به على مشروعية الصلاة على الجنائز في المسجد. ويقوي حديث عائشة ما صلى الله عليه وسلم على سهيل بن بيضاء إلا في المسجد، أخرجه مسلم، وبه قال الجمهور. وحمل المانعون الصلاة على سهيل بأنه كان خارج المسجد والمصلون داخله، وذلك جائز اتفاقا. وفيه نظر، لأن عائشة استدلت بذلك لما أنكروا عليها أمرها في المرور بجنازة سعد على حجرتها لتصلى عليه، وقد سلم لها الصحابة ذلك، فيدل على أنها حفظت ما نسوا. وقرر ابن أبي شيبة وغيره أن عمر صلى على أبي بكر في المسجد، وأن صهيبا صلى على عمر في المسجد. زاد في رواية ووضعت الجنازة في المسجد تجاه المنبر، وهذا يقتضي الإجماع على جواز ذلك. وقد استدل أيضا بحديث قصة النجاشي على مشروعية الصلاة على الميت الغائب عن البلد، وبذلك قال الشافعي وأحمد وجمهور السلف، حتى قال ابن حزم لم يأت عن أحد من الصحابة منعه. وعن الحنفية والمالكية لا يشرع ذلك، وعن بعض أهل العلم إنما يجوز ذلك في اليوم الذي يموت فيه الميت أو ما قربا، لا ما إذا ما طالت المدة، حكاه ابن عبد البر. وقال ابن حبان إنما يجوز ذلك لمن في جهة القبلة، فلو كان بلد الميت مستدبر القبلة مثلا لم يجوز. قال المحب الطبري لم أرى ذلك لغيره. وقد اعتذر من لم يقل بالصلاة على الغائب عن قصة النجاشي بأمور، منها أنه كان بأرض لم يصلي عليه بها أحد فتعينت الصلاة عليه لذلك، ومن ثم قال الخطابي لا يصلى على الغائب إلا إذا وقع موته بأرض ليس بها من يصلي عليه. واستحسنه الروياني من الشافعية، منها قول بعضهم إنه كشف له صلى الله عليه وسلم عنه حتى رآه. وعبر عنه القاضي عياض في الشفاء بقوله ورفع له النجاشي حتى صلى عليه، فتكون صلاته كصلاة الإمام على ميت رآه ولم يره المأمومون، ولا خلاف في جوازها. قال ابن دقيق العيد وهذا يحتاج إلى نقل ولا يثبت بالاحتمال.
وتعقبه بعض الحنفية بأن الاحتمال كاف في مثل هذا، وكأن مستند هذا القائل ما ذكره الواحدي في أسباب النزول بغير إسناد عن ابن عباس: كشف للنبي صلى الله عليه وسلم عن سرير النجاشي حتى رآه وصلى عليه. ولابن حبان من حديث عمران بن حسين: فقام وصفوا خلفه وهم لا يظنون إلا أن الجنازة بين يديه. ومن الاعتذارات أيضا أن ذلك خاص بالنجاشي، لأنه لم يثبت أنه صلى الله عليه وسلم صلى على ميت غائب غيره، قاله المهلب. وكأنه لم يثبت عنده قصة معاوية بن معاوية الليثي، واستند من قال بتخصيص النجاشي بذلك إلى ما تقدم من إشاعة أنه مات مسلما أو استئلاف قلوب الملوك الذين أسلموا في حياته. قال النووي: لو فتح هذا الباب لانسد كثير من ظواهر الشرع، مع أنه لو كان شيء مما ذكروه لتوفرت الدواعي على نقله. وقال ابن العربي: قال المالكية: ليس ذلك إلا لمحمد صلى الله عليه وسلم. قلنا: وما عمل به محمد صلى الله عليه وسلم تعمل به أمته، يعني لأن الأصل عدم الخصوصية. قالوا: طويت له الأرض وأحضرت الجنازة بين يديه، قلنا: إن ربنا لقادر وإن نبينا لأهل لذلك، ولكن لا تقولوا إلا ما رويتم، ولا تخترعوا حديثا من عند أنفسكم، ولا تحدثوا إلا بالثابتات، ودعوا الدعاء فإنها سبيل إلى إتلاف ما ليس له تلاف. وقال الكرماني: قولهم رفع الحجاب عنه ممنوع، ولئن سلمنا فكان غائبا عن الصحابة الذين صلوا مع النبي صلى الله عليه وسلم. انتهى ملخصا من فتح الباري. نكتفي يعني بهذا القدر اليوم، ونسأل الله سبحانه وتعالى أن ينفعنا بما قرأنا وبما سمعنا، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والحمد لله رب العالمين.